السلام عليكم. الناس لما بترتبط بيبقى في بينها وعد اساسي انهم هيفضلوا مخلصين لبعض ومحدش فيهم هيخون التاني، بس هي الخيانه بتبتدي في الكيلو كام بالظبط؟ ايه التصرفات اللي ينفع نقول عليها خيانه والتصرفات اللي تعدي عادي؟ انا جنة عادل ودي سحلة وسط الليل. بعد ما الخليفه هارون الرشيد سمع حكايه الاخت الكبيره مع الكلبتين، ابتدت الاخت الصغيره تحكي حكايه: انا يا مولانا ابويا مات برضه وورثت منه، بس انا بصراحه اتجوزت راجل اغنى مني كمان، وهو الصراحة كان ابن ناس ومحترم وعشنا مع بعض سنة من أسعد سنين حياتي، وبعدين اتوفى وورثت منه 80,000 دينار وعشت في بيتي مش محتاجة لحد وكافية خيري شري، لحد ما في ليلة جات لي عجوزة كركوبة وشها يقطع الخميرة من البيت وقالت لي: يا ست الملاح، أنا الليلة دي فرح بنتي والبت يتيمة وغلبانة وملهاش حد يزفها، وهي عارفاكي وبتحبك وبيج فان، فلو ينفع تحضري فرحها وتجبري خاطرها يبقى كتر خيرك. وقعدت يا مولانا تتحايل عليا وتبوس ايديا ورجليا، فقلت وماله، احضر الفرح واجبر بخاطر البنت. واتفقت معاها تعدي عليا بالليل علشان تاخدني لمكان الفرح. بالليل جت العجوزه وخدتني من بيتي ومشيت بيا في زقاق طويل، في اخره كان في قصر بديع الزينه والبنيان، اساسه في التراب وقبته في السحاب. دخلت لقيته مفروش بالحراير والجواهر على الارض وعلى الحيطان، والعبيد والجواري واقفين على الصفين. دخلت قاعه من قاعات القصر، لقيت بنت شديده الجمال ولابسه من افخر الثياب والمجوهرات. قامت لي وسلمت عليا وقالت لي: بقول لك ايه، بس من غير قفش، هو مفيش فرح ولا بنت غلبانه ولا حاجه، الحكايه ان انا اخويا معجب بيكي وشافك في كذا فرح وعايز يتجوزك، فدفع للست العجوزه دي قرشين عشان تجيبك لحد هنا. ايه رايك؟ ده شرع الله، الجواز مفهوش عيب. الحق يا مولانا انا قلقت، انا في بيتهم ومحبوسه وما عرفتش لو قلت لهم عايزه امشي هيعملوا فيا ايه، فقلت لها ماشي لحد ما افهم الدنيا. ومفيش دقيقه ولقيت شاب دخل يقول للقمر: قوم وانا اقعد مطرح. شباب ووجاهه وعليه ثياب تقولش امير ابن ملوك. والصراحه يا مولانا انا لما شفته قلبي مله ووافقت ان انا اتجوزه، ولقيته جاب مأذون والاربع شهود وكتبنا الكتاب وعلينا الجواب ودخلنا اوضتي. لقيته جاب لي مصحف وقال لي: انا عايزك توعديني وتحلفي لي انك لا عمرك تختاري حد غيري ولا حتى تميلي لحد غيري. حلفت له يا مولانا وعشت معاه شهر من اجمل شهور حياتي. وفي اخر الشهر استأذنته في يوم ان انا اروح السوق اشتري شويه قماش، فأذن لي. خدت العجوزة ودتني لدكان واحد تاجر، ولقيتها قعدت عمالة تقول لي شعر فيه: اصل ده صغير ويتيم، اصل ده ابوه ساب له فلوس كتير، اصل اخلاقه معرفش ايه. قلت لها: يا ستي واحنا مالنا، احنا هنناسبه، خلينا نشتري اللي احنا عايزينه ونمشي. فقالت للتاجر يجيب لنا من احسن انواع الحراير، وفضلت انقي لحد ما جبت اللي انا عايزاه. ولما جينا نحاسب لقيت الشاب ده بيقول لي: لا مش هاخد فلوس، ده حق الضيافه. ضيافه مين يا ابني؟ ده احنا واخدين حاجات بشيء وشويات. قال لي: لا خليها علينا المره دي. قلت له: بقول لك ايه، انا لو ما دفعتش حق الحاجه دي مش هاخدها. قال لي: ماشي، بس انا مش عايز حق الحاجه دي فلوس، عايز بوسه من خدك. انت اتجننت يا ابني، انت ايه اللي انت بتقوله ده؟ بوسه ايه؟ لقيت العجوز يا مولاي بتقول لي: عادي يعني ما فيهاش حاجه، دي مجرد بوسه، وبعدين هو اللي هيبوسك مش انت اللي هتبوسيه. يا ستي استهدي بالله، ده انا حالفه لجوزي يمين. فضلت يا مولاي توز في دماغي وتقول لي ان عادي مش بيج ديل، لحد ما في الاخر سمعت كلامها ورفعت الخمار بتاعي علشان يبوسني. لقيته يا مولاي عض خدي عضه خليته ينزف واغمى عليا من كتر الالم. ولما فقت لقيت الدنيا ضلمت والدكان مقفول والتاجر ملوش اثر، والعجوزه البومه واخداني في حضنها وعماله تقول قدر ولطف وكويس انها جت لحد هنا. وقومتني يا مولانا وقالت لي: الليله دي ما تخليش جوزك يشوفك، قولي له انك تعبانه ولا حاجه وانا الصبح هبقى اجيب لك كريم تحطيه على العضه دي. روحت البيت اتقفشت طبعا، وجوزي سالني على اللي في وشي، قلت له: ابدا، ده كان في حطاب معدي بشيله خشب والخشب بتاعه جرح لي وشي. فقال لي: بقى كده ماشي، بكره ابعت للوالي يعدم كل الحطابين الوحشين اللي بيعوروا وشك دول. خفت يا مولانا لحسن اشيل ذنبهم. قلت له: لا استنى استنى، ده مش حطاب، ده انا اصلي كنت راكبه حمار والحمار وقعني وكان في طوبه في الارض فهي اللي فتحت لي خدي. قال لي: بقى كده ماشي، اروح للوالي واخليه يعدم كل الحمير الوحشه اللي بتوقعك وتفتح لك خد. يا كدابه يا خاينه. وصرخ يا مولاي بعلو حسته ونده على العبيد، خدوني وكتفوني ورموني في البدروم، وراسه الف سيف انه يقتلني. فين وفين لما جت العجوزه الملعونه وقالت له: بحق تربيتي ليك ما تقتلها، واللي هي عملته يعني مش حوار، هي ما خانتكش ولا حاجه. فين وفين لما وافق انه ما يقتلنيش، بس حلف انه يسيب في جسمي علامه تفضل فيا العمر كله. وراح جايب غصن سفرجل وفضل يضربني بيه لحد ما فقدت الوعي وظهري بقى الوان. ولما خلص امر العبيد انهم يشيلوني ويرجعوني بيتي تاني. قعدت يا مولانا 4 شهور في بيتي بداوي في جروحي، واول ما خفيت قلت اروح ادور على بيت في الزقاق واحاول اصالحه. مشيت في الزقاق لقيت القصر مهدوم، فخدت بعضي ورحت لاختي اللي عندها الكلبتين، حكت لها حكايتي وهي حكت لي حكايتها، وتعهدنا اننا نكمل حياتنا ما نبص
يبصش في وش راجل تاني. وهي دي يا عم قصة حياة، اما قصة عبرة بصحيح. اتعجب الخليفة من حكايات البنتين وحس ان يمكن ربنا ساقه لبيتهم علشان يكون سبب في فك كربهم، وجاله حل ذكي مش عارفة بصراحة ما فكروش فيه قبل كده ازاي. هنعرفه السحلة الجاية وعلينا خير. المهم دلوقتي انا عايزة ارجع للوعد وللسؤال اللي ابتدينا بيه السحلة. هل البنت كده تعتبر خانت وعدها لجوزها؟ وهل اللي عملته ده يعتبر خيانة؟ قولوا لي في الكومنتس رأيكم ايه، ولو عجبتكم السحلة دي لايك شير وسحلوا اصحابكم، وللمزيد من السحلات في زرار ما دوسوا عليه.